ياو السلام عليكم، معكم وين بور رايدر. اي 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 طاح لي الكاسك طاح لي الكاسك طاح لي الكاسك. داكشي علاش خصك دير السميطه. ياو السلام عليكم، معكم وين بور رايدر. في لو توتوريال ولا بلوتو في ان نوفو ايبيزود ديال ديبوتي اون موتو غتكون سميتو كيفاش تسوق في الشتا. علاش درتو في ديبوتي اون موتو ما درتوش في لي توتوريال؟ حقاش باش تسوق في الشتا داخله في الحوايج الاولين اللي خصك تعلم في الموتور. علاش داخله في الحوايج الاولين اللي خصك تعلم في الموتور؟ لحقاش في الشتا الفريناج كيتبدل، لاكسيليراسيون كتبدل، وحتى اللي نقول حتى لا تكنيك دانكلينيزون في الفيراجات كتبدل شويه. الوغ بالنسبه لاكسيليراسيون علاش كتبدل؟ حقاش الفريكسيون ما كتبقاش هي لاديرونس ديال لا رو اريير مع الطريق ما كتبقاش هي سكيفي. بعض المرات تقدر تكسيري ملي كتكون الطريق ناشفه كيزيد بك الموتور، ملي كتكون الطريق سارده كتكسيري غيزلق بك. ندير واحد اون بتيت ديمونستراسيون سي سي بوسيبل. هاو دابا باتينا ليا شويه. بيان سور الا كان الموتور ما فيش تراكشن كنترول، حاش تراكشن كنترول كتحبس الرويده باش ما تدورش. لا بي اس تا هو كيعاون، ما كيخليش الرويده تبلوكا في الشتا. سكيفي الا كنتي في الشتا وكانت عندك لا بي اس و تراكشن كنترول كتكون القضيه بيس. بالنسبه للفريناج في الشتا حاول تعول اكثر على الفران موتور، على الفريناج ديالك، على الفران القدامي والفران اللوراني. الفران اللوراني هانيه الا فرانيتي به وسلايدالك شويه هانيه، ولكن الفران القدامي الا سلايدا بيك الا زلق بيك القدامي واو ما نقدرش نعاود لكم. اللوراني هانيه الا سلايدا ماشي مشكل. هاو دابا سلايدا ليا باللور هانيه، ولكن القدامي الا مشات سلايدا لك كنتي هنا غتزلق في الشتا. دوكو ما خصكش تبقى تكسيري بالزربه وما خصكش تبقى تفراني اغريسيفمون. فراني بشويه عليك، دوزي الفريناج تاعك بالاخص القدامي واللوراني تا هو. الا ما كانش عندك لابيس، واخا يكون عندك لابيس كيف ما قلت لكم، لابيس راه ماشي كيمنعك من الزليق. الا فرانيتي على غفله فشي فيراج كانت شتا ولا ما كانتش راه غيتخلف بك الموتور. بالنسبه لاكسيليراسيون تا هي لاكسيليراسيون الا كنتي غادي طول غدور في الخوار، غدور في الخوار الرويضه اللورانيه، ولكن ما تكونش دونجوروز كثر الا لا درتيها وانت داير، درتيها وانت فيراج وكسيريتي بالجهد. كاينه واحد لاستوس كان قالها رويال جوردانيان، بيان سور راه كنتو كتفرجوا في لي موتوفلوغ بزاف راه تعرفوه. رويال جوردانيان اسيدي ما عندهم ديما في لندن الشتا والكليساج ديال بصح، وعنده هو سوبر ديوك كطيم سوبر ديوك 1290 بالرين مود وقيلا حتى بتراكشن كنترول كي تيستي لاديرونس ديال الرويضه ديالو. سكيفي كيكون غادي في شي طواله كيكسيري اغريسيفمون شويه باش كيعرف في اللحظه شنو هي اللحظه اللي فاش الرويضه اللورانيه غتبدا تدور في الخوا غادا تزلق، باش ملي يكون مثلا باغي اكسيليري دوبل شي واحد
ولا خرجات لي شي حاجه وبغى اكسيليري باش يخوي عليها، كيكون ديجا عارف فوقاش الرويضه، ولا عنده على الاقل اون ايدي على فوقاش الرويضه غتبدا الدور في الخوا، غتبدا تباتيني. وهاد اللعيبه كتنفع، يعني ماشي بحال كنتي غادي ما بك خرجاتك شي حاجه غتبغي تاكسيليري بالجهد، غتلقى راسك الرويضه كدور لك في الخوا، والله يحفظ هذيك الحاجه اللي كانت خارجه لك تقدر ضارباك ولا شي حاجه. وفي الفيراجات الا كانوا شي فيراجات شويه سيك و بغيتي تدور فيهم ولا كان خصك تدور شي دايره سيك، حط رجلك مثلا في جهه الفيراج بحال هكا، بحال الدوره تاع لي سوبر مود. غا باش خاصك كتعاوني الا حطيتي رجلك في شي فيراج بحال هكا زعما كتخليك الا زلق لك الموتور ماشي البوا تاعو كامل كيمشي في هذيك الزلقه، انت كتهز عليه واحد البوا شويه، انت كتهز عليه وكتهز عليه واحد الطرف من الثقل تاعو، سكيفي ما كيزلقش وكتعاود. انا شحال مره عتقاتني ساو الفيرديكت. الا كنتي يلا اول مره غتسوق في الشتاء ولا يلاه بديتي كتسوق في الشتاء، ما تكسيريش بالجهد، فراني بروغريسيفمون، واخا تفراني باللوراني ولا القدامي غا هو فراني بروغريسيفمون. كان عندك لابيس مزيان، كان عندك تراكشن كنترول مزيان، في الدورات سيك وخفتي لا تزلق فيهم ولا كان خصك تدور بالزربه، المهم ما تعرفش ديك الساعه شنو كيجيبوا لك الظروف، حط رجليك بحال الدوره ديال لي سوبر مود اللي كيديروها. علاش كيديروا في سوبر مود؟ لحقاش لي سوبر مود المهم لي سوبر مود هما لي سوبر موتار. لي سوبر مود اون طوندونس ا غليسي في لي فيراج، داكشي علاش كيحطوا رجليهم. انت منين دزت هنايا؟ كيحطوا رجليهم باش يعاونوا الموتور ما يزلقش. واهم حاجه في الشتاء وفي الكولد ويذر، في البرد، انك تكبط ليه، لبس البرد. بحال الا كان البرد بزاف لبس دي غون ديال البرد يكونوا من احسن ايطونش، لبس جاكيطه ديال البرد، لبس جوج سراول ولا شي سروال واحد ديال البرد، حقاش ما كاينش ما خيب من تسوق في الشتاء وفي البرد وانت كتقفقف غادي وديكونسونطري مع الطريق وما حاملش راسك حقاش صاب عليك الشتاء كامل سارد. لا، شري الكير ديال الشتاء، وين فوا غتسوق في الشتاء بالكير ديالو راه يعجبك الحال، غادي اوشو مع راسك، ما فيك لا برد لا ما داخلش لك الماء ولا حتى لا داخل ما داخل شويه ابين، غتحس بواحد الاكسبيريونس زوينه. الله دابا سيدي واقيلا في كازا كاينه 7 دوغري ولا 6 دوغري ما عرفتش، خليتها 7 دوغري ملي خرجت. اوشو ما فياش البرد وصبات عليا الشتا، نشفاو دابا الحوايج دوكو غادي بيس. ساو نتمنى تكون هاد الفيديو عجباتكم، تستافدوا منها. اوي يا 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 على صويت دو سيلندر حلاوه. نتمنى تكون هاد الفيديو عجباتكم. ليف لايك، سبسكرايب، شير مع صاحبك الا بغيتي. I'm Burader. Peace out.